الفيديو اللي طلع فيه طالوني مع مولينيكس، وكان واحد ال live طويل ودوب فيه بزاف على النقط اللي كانوا وقع بيناتهم مشاكل. واللي ما كيعرفش انه مولينيكس يعني دوا وتكلم على سفيان طالوني والتجربة ديالو في صناعة الاسنان، وكان معاه يعني كتير اللي بداو كيعايروا طالوني، وناضت عليه واحد الحملة كبيرة يعني في الاسبوع اللي قبل، يعني خصوصا حول الاسنان يعني وفي صناعة الاسنان والمشاكل اللي وقعوا كتير منهم بينهم مولينيكس على هذا المشكل ديال الاسنان. من بعد يعني طلع في هذا ال live وحاول انه يبرروا لبعضياتهم، ولكن في اخر المطاف بقاو المشاكل، وبدا كيدوي من بعد يعني من بعد الفيديوهات، وبدا كيدوي وكيدوي بزاف على نفس المشكل، وظهر انه يعني هاد الحملة هادي يعني ممكن تكون يعني انه كاين حسابات بيناتهم انهم خلاهم انه يعني كيضربوا لها في العمل ديالها. وهذا المشكل ما وقع فيه كثير، يعني كيوقعوا فيه انه يعني كيدخل في الاطار، لكن اللي كيكون خاسر هو اللي عنده ال business ديالو، عنده الاعمال ديالو.